عسلامة. مرحبا. عسلامة. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. بخير؟ الحمد لله. عرفني عليك. رجاء. مين رجاء؟ من تونس. عسلامة. مروة من تونس. به انتم اصحاب ولا لا؟ ياسر على الاخر. على الاخر. oui. كيفاش تعرفتوا على بعض؟ انا كنت supervisor نتاع مروة وتو صحاب. يعني في الخدمة تعرفتوا. oui. يقولوا في الخدمة ما فماش اصحاب. It's not true، خاطر احنا اي لا، bon، il faut faire la différence des choses. يعني اليوم في الخدمة نجموا نعملوا اصحاب ونبقاو معناها. Certainement. نجمو، c'est une sorte de network، تنجم تلقى صحاب، تنجم تلقى عباد مش صحاب حتى طرف. y a ça et ça. هاو يقولوا في الدنيا ما فماش صاحب. C'est pas vrai. فماش صاحب، عاوني. فما صحاب. فما ناس معناتها اللي تنجم بالحق تسيبورتيك، فما صحاب موجود، لكن ils sont rares. تو هي ديما معاك ولا لا؟ لهنا اي، sinon اي، ديما نسأل على بعضنا، معناتها حتى كان تطويل ال période نتاع سي ما نحكيش مع بعضنا، après on se pose la question، ça va معناتها. من وقتاش نتوما صحبة هذا؟ وقتاش صحبة؟ انا I was your supervisor 2016، في ساعة ولينا صحاب، ذكرني. بعد كي تعرفنا على بعضنا اكثر. اي، بعدين كيما نقولوا معناتها les profils يشابهوا لبعضهم، les attentes كيف كيف، هي she's supportive، انا كيف كيف معناتها اي. من اول مرة ارتحت لها؟ اول مرة علاقتي كانت superviseur نتاعي، donc لازمني نعرفها والكل، معناها عادي، ما اصلا معناها ثم تخوف خاطر après tout هي superviseur نتاعي. بعد كي عرفنا بعضنا وولينا هكا معناها، وهي هكا معناها cool معناها، فهمت؟ مشكل كيكا ولينا معناها c'est bon، ارتحت لها، وليت معناها حتى هي superviseur نتاعي، يعني انا نجم نكون صريحه معاها على الاخر، معناها مثلا باش نديميسيوني نجم نقول لها رجاء انصحني، فهمت؟ شكون اكبر؟ رجاء. رايك؟ Non، حسب رايك شكون اكبر؟ والله ما نعرفش، نحسكم انديت. انديت نجم تقول. انديت في العقل. فما الهبال زاده. اهبل هي اكثر. انا اهبل منك؟ Really? Donc مش بالضرورة تكون انت الاكبر، يعني تكون انت ارزن. Oui، 50 كيلو. تنصحها ولا لا؟ باش؟ في قراراتها. Bien sûr، معناتها as per my role ك superviseur باش ننصحها، وحتى كصحاب ننصحها. اصلا نتذكر y avait des meetings ولا y avait des discussions ونقول لها مروه باش نحكي معاك ك ton superviseur ومن بعدين نحكي معاك ك ton amie، فهمت؟ في انت قرارات الكل معناها تشاورها فيها ولا فما قرارات اي وفما قرارات لا؟ قرارات اي، قرارات لا. حاجات qui sont spécifiques à chaque personne. معناتها le fait qu'on soit l'ami de quelqu'un ولا le superviseur ولا حتى ما عادش انا membre de famille de quelqu'un، فما des limites، معناتها فما cadre هو يرتاح فيه في des situations معينين. معناتها on peut pas intégrer toute la vie d'une personne. نسبة قداش تعرفها؟ شو معناتها؟ نسبة قداش نعرفك؟ Je peux pas mettre un pourcentage. هو انا باش نعرف روحي نسبة قداش، je peux pas mettre un pourcentage. الا كل يوم تكتشف. Oui، كل يوم نكتشفوا كل شيء، سواء مروه ولا غيره. فما حاجات جدد مثلا، فما حاجات اكتشفت فيك حاجة جديدة انا dernièrement، ذكرني. انت اكتشفت في حاجة جديده؟ انت نفسها رجينا. الحاجات الخايبة فيه ماذا بيك انت تبدلهم ولا هي زادت تبدل روحها؟ حاجة خايبة في مروة، استناني تنقلك، فما حاجة هي خايبة في تنقلك، elle est très honnête، over honnête معناتها au point que over، ce qui est bien، mais مش في كل وقت ومع الناس الكل. وهي؟ Bon، هي صحيح صريحة ياسر هي رجاء. زني نخمم. شيء. هذول تعطي ثقة برشا في العباد. ساعات تعطي ثقة برشا أكثر في. تعاركتوا شي مرة؟ هاي تعاركنا احنا. As friends ليه؟ Voilà, c'était des petits malentendus في الخدمة ويتحلوا même pas، نعديو 3 أيام ويتحلوا معناتها. معناها سوء تفاهم وبرا نقاشات. اي، tout à fait. أنا صريحة، donc نمشي نقولها، خليش في قلبي. معناها كان عندي مشكلة أنا نمشي نقولها: رجاء، راني تقلقت منك، علاش عملت لي هيك؟ غشك في حاجات؟ في حاجات خدمة رانا نحكيو، تو قاعدين نحكيو في نطاق خدمة. في حاجات personnelles لا. سهل انك تكون معناها موجود في الخدمة مع شخص قريب لك برشا، هذا يخليك معناها يزيدك في النجاح والا يعطلك عن النجاح؟ C'est sensible النجاح، بعدين كل واحد وكيفاش ياخذ. معناتها ما يلزمش واحد يربط النجاح نتاعو هو ب les autres، فهمت؟ نجاحي انا نجاح في الخدمة يعني بالطبيعه. نجاح في الخدمه، انا مسؤولة على نجاحي في الخدمه، مش باش نربطو 100% معناتها ب les autres personnes. معناتها le fait d'être ami ولا لا، ça ne doit pas impacter succès نتاعي في خدمتي. في الخدمة يغيروا منكم؟ Over زاده، oui. En fait, oui. انا نخدم في ال HR et je pense même انه نهار نكتب un article على الغيرة في الخدمه، خاطر برشا نحكيو على المشاكل الموجودين في الخدمه، mais on n'a pas touché انه فما حاجة اسمها غيره في الخدمه. ال jalousie في الخدمة معناتها بالحق موجوده، il faut prendre le sujet de façon هكايا، comment dire، قول معايا، ماك تعرفني ننسى الكلمات، je sais plus، je trouve pas le mot، c'est sérieusement، voilà، de façon sérieuse et parler de ce point de façon sérieuse. غيرة من صحبتكم لدرجة انه حبوا يبعدوكم مثلا؟ غيرة من صحبتنا، I don't think، no. نحكيو في معناتها غيرة في خدمة، في نطاق انه فما ناس تغير من ال profil نتاعك، تغير من ال succès نتاعك، هذاك موجود، نجم يكون موجود. كلمة الختام. محليك. شفتنا وما غرتش منا. بدعم صحبتكم وعشرتكم. عايشك، merci beaucoup، ونشوف voilà، ان شاء الله de mieux en mieux. انا نقول حبوا بعضكم، وساعات راكم تنجموا تلقاو صحاب اكثر من ال famille، وصحاب يسيبورتيوك اكثر من ال famille ويقفوا معاك ويخليوك تقدم. صحاب يجيو سيدي بوسعيد. ويجيو سيدي بوسعيد، وكي يلقاوك انت في حاله حليله يطلعوا بيك. حبوا بعضكم.